وهي وصلنا على المطعم. وين صرنا؟ وصلنا على المطعم. تعالوا نشوف، حلو هذا المطعم. يلا متحمسين؟ يلا تعالوا. أميرة متحمسة كثير. يحيوحة، يحيوحة متحمس. يلا تعالوا. أول شي وين بدنا نروح؟ على مكان الألعاب. تعالوا نروح على مكان الألعاب. يلا يحيى، وين مكان الألعاب؟ يلا وين ميرا؟ الحق على ميرا، يلا الحق على ميرا. يلا اوبا، يلا يلا وصلنا على مكان الألعاب يا عيني. يلا ميرا شو بدك تلعبي؟ يلا يا حيوحة. يلا واحد، واحد اثنين، واحد اثنين ثلاثة. اوبا يلا ميرا، واحد اثنين، 1 2. wow يلا خليكم هون العبوا على بين ما تجي. شو بدها تجي؟ الفطور. الفطور ولا السمكة؟ السمكة. هذا اسمه غدا مو فطور. ميرا شو صار؟ وصل الأكل. يلا وين الأكل؟ شو ورجيني وين السمكة؟ يا عيني هاي السمكة شو؟ هذا السمك عراقي مزقوف، مو؟ هاي سمك عراقي مزقوف. هاي سمكة شوفوا. هاي رفقة لميرا. باشا زعلان باشا. يلا تبلشي اكل. صورك انت عم تاكلي ولا لا؟ يلا ميرا خدي راحتك بالاكل، ماشي؟ كلي السمكة كلياتها. تعال ابو يحيى تعال. وهي بعد ما تم القضاء على السمكة. هاي عم يحتفلوا بمناسبة افتتاح المطعم، صار له أسبوعين مفتوح، عم يحتفلوا فينا لأنه جينا على المطعم. شوفي هون وين الببغاء يا عيني. وهذا واحد صغير. لا هذا قولي له يقول ميرا، قول ميرا، قول ميرا. يلا زدتي له بوسه ميرا. وينه الصغير؟ خليه حط، مدي له اصبعتك، مدي له اصبعتك. انا خايفة يعضني. لك مدي له اصبعتك. شفتي؟ ما بيعض. هذا الوصيل. ميرا هلا وين رايحين؟ خلصنا من المطعم؟ يلا قولي للمطعم bye. قولي لهم bye. يلا زدتي لنا بوسه النا. يلا قولي bye للمتابعين.